عيب المرأة تخرج بزطامها خاوي، مرأة طول وعرض بوليداتها خارجة ما عندهاش 4 ريال في بزطامها، عيب. لاش مجوجة هاد المرأة؟ لاش مجوجة؟ باش اللي بغاتها تكون مجوجة، باش إلا تشات شي حاجة تحل بزطامها تدخل يدها تجبدها. مجوجة لا بكاو الوليدات على شي حاجة تجبد تقول لهم هاكو ورزق باكم. لاش انت كضربها التمارة؟ كضربها باش ديك المرأة تكون بخير هي وولادك. إذا لا بغات تخرج مرتك أعطيها مصروفها ولا هاكي باش تكون. كيبغوا العيالات صحاباتها ياخذوا شي حاجة، جاراتها تقداو شي حاجة، ديما هي معزولة، ديما هي جارة الدري ومقرصاه باش ما يقولش ليها راه بغيت واحد الشمعة حط بزطامها خاوي. هاد النوع كتلقى مرتو ما كتعرضش. علاش؟ كتخاف لا دير ال cadeau حط بزطامها خاوي. هاد النوع مرتو ما تمشي للعراسات، ما تفوج ما والو. علاش؟ حنت ديما بزطامها خاوي. هاد النوع يصيفطها كاع لدارهم بفلوس المركوب و5 دراهم recharge. لو وصلتي لداركم عيطي لباك يجي يديك، وكتريح 15 يوم ولا 10 ايام في العام عند دارهم، ويصيفطها بزطامها خاوي. اخوتها وخواتاتها هما اللي كيشريو لوليداتها، هما اللي يعطيوها باش ترجع. ديما راسها طايح الارض بحال ما عندهاش الراجل. عيب العيوبية تخلي مرتك بلا مصروفها، ما تقولش لا راه عندها كلشي في الدار. المرأة تبغي تخرج توقف عليك تقول لك عمر ليا جيبي عطيني باش نكون، تقول لها راه كلشي في الدار. هاد القضية ديال كلشي في الدار باش كتعنيو بها؟ شنو كتقصدو بها؟ زعما راه كاينه الخضرة كاين كلشي. كتلقى الراجل كيتخاصم مع المرأة، هي مخاصمة معاه حيت ما كيديهاش فيها وما كيقولش لها الكلام حلو، وهو كيقول لها كلشي في الدار اش بغيتي صاريتي واخيرا. كتلقاها كتمشي تغضب وتمشي لدارهم ويمشي يجمع عليها خوتها وباها. هاد السيد راه ما بقاتش حشمات. علاش؟ حنا راه كلشي عندها في الدار، عندهم كلشي عندك في الدار، يعني الخضرة عندك كلشي، ما تهضريش ما تكلميش ما تشايش. سبحان الله العظيم عندهم المعيشة هي كول وشرب، هذه هي المعيشة عندهم. الراجل كيجيب تقديه وفرعن بحال ما عرف شنو عنده، صافي كينسى كلشي الواجبات الاخرين، بحال الحياة كلها فيها غير ماكله وشرب، فيها غير الخضرة. هذا رجل الوهم هذا.